الدولة دعمتهم يذبحوا، ما دعمتهمش يذبحوا. ما هي الدولة الدعم، بصح هو يقهر الشعب، يقهر الشعب. والله الا ما صرفش عليه الحل. نشريه بالدراهم. و surtout الصرف، surtout من يسيبوا هكا فرصة. والله لا نشريه بالدراهم. يشري. والله لا نشريه بالدراهم. انا الشاب نقول انت مسبب. ها؟ انت مسبب. لا لا مانيش مسبب، كساب. كساب. واه. وزيد الاخرى بعد 12 مليون. شو اللي قال لك 12 مليون؟ انت جيت عندي هم عاطين 9. 9 و9. راهم عاطين 9 ملايين. شوف كي داير. ما بغاش. خليه يشوف الشعب يشوف. راكم مغليين كون دولة طيبة. راهم عاطين 9 ملايين، انت تقول 12 مليون. واه راه يسوى 12. ورا لا لا عندي انا راه 9 ملايين. 9 ملايين. هم عاطيني 9 ملايين. مش باغي. ها؟ مش باغي تبيع. مازال هي. مازال. مازال. سلكها تضرب.